تحب تحول اونتير سترينج ولا اونتير فلوت شيء نعملوا ماي انت سواء ماي فلوت انت اونتير دو ماي انت هذه فورسي باش يكون اونتير ماي فلوت سواء فلوت دو ماي اونتير هما دي فونكسيون اللي بيجي يلوم لك الكود تاعك تاع الفلوت وماي سترينج سواء ستير دو ماي دونك يرد ماي سترينج هذا هو واضحة؟ الو الكونديسيونيل ثم البوليان اوبريتور زي تعرفوها من الكل مادام مع الاسرار عندك نوت وعندك ترو هيك بريا بعد تصير اند وفولس و ترو سكتب لا باش ما تصيرش دونك عندك فرونت سي تعمل نعرفش اسمها في كوميرسيال دونك ماهمش واضحين حتى ماهمش انتويتيف هما انتويتيف اكثر انت اور اللونجاج تاعنا مش هما نسمعوا واضحة ولا فما حاجه اخرى في البيت اللي هو الاوبريتور اي هذا اوبريتور تكون ياسر انا خاطر نجموا نشوفوا اسكو مثل عندنا سترينج نشوفوا اسكو هلو موجوده في السترينج نتاعنا دونك الاوبريتور ان خارج ترو كان هلو موجوده في السترينج وخارج فولس كان هلو مش موجوده في السترينج انت تستيعب دكتور فازا واضحة ولا ايه؟ تسي باغ اكزومبل يجي يقول لك شوف لي اسكو كاركتر موجودة في وسط شين شو مش تعمل؟ سواء ساب سترينج اللي تعرفها ديجا فونكسيون كاملة سواء شو مش تعمل؟ تقعد تلوج بالكاركتير تشوف تلوج على الاولاني كان لقيت الاولاني تلوج على الثاني لازم يكونوا بعض وسينو ترسي نرجع من الاولى سي لو سويت هكا ولا جي هنا قال لك بيسكو هذه جينيرالمون فونكسيون فين يستحقوها ديما على الاخر يعني بريسك كازيمون ما فماش ديك الكود ما فماش واحده ما تكتبش فيها ديما جي قال لك هكا هو بور فيغ سامبل نعمل الاوبيراتور هذاك يمشي يخدم التكنو هذاك يسهل علينا نحن نخدم واحد فازا دونك تو باش نمشيو للإف ستيتمنت باش تشوف هكايا تبدل المزاج شويه تبع القيم دونك عندنا دو زونتيي ا بي نحبوا نبرنتيوهم كبير وبعد صغير عندنا الكود تاعنا دونك اف سوبر هون فما 3 remarques شو ينجم يطلعها؟ لولا تابولاسيون باهي لولا تابولاسيون صح شو سمعت كلمة أخرى هوني؟ لا لازم ما يقلقش حتى في السيت باش تعمل كيف كهو باهي لي بوان فيرجول فما حاجة أخرى؟ لي بارونتيز و دو بوان فما شيء ولا اي فوالا لي زاكولاد تاعي كارجوا نفس الفازه تاع التابيلاسيون جي بايثون اللي عملوا بايثون الاول جي باغ اكزومبل اللي يخدموا بالسي ولا بالسي بلس بلس جافا سكريبت تاع فاز الكود باش يجي يعمل يكتب كود يقولوا فيه 400 مسطر على الاقل كان ما فماش فما 50 مسطر حل اكولاد سكر اكولاد حل اكولاد سكر اكولاد هكا ولا باهي جي قال لك سوف كو هما العباد اللي تخدم الخدمه هذه تحل اكولاد سكر اكولاد ديجا هي الكود نتاعها ترى منظم شو معناتها يعني تدرس فونكسيون بعد يهبط يحل اكولاد ينزل اسباس ويكتب الكود هكا ولا والناس الكل ما فماش ديفلوبر ما يخدمش بالطريقه ذي جي قال لك احنا نستغلوها باش ننقص على روحي اسطره زايدين فارغين ونربح دونك جي قال لك طيب ما بديش نعرف انا الكود اللي تبع الايف ما هو في السي حل اكولاد وسكر اكولاد ولا كيف في البوكل بول كيف في الواي حل اكولاد وسكر اكولاد الكود اللي فوق اكولاد هو اللي تبع الايف هذيك جي في بايثون قال لك احنا هكا ولا هكا بطبيعتنا نعملوا فيها التابيلاسيون هكا الانترفيس باس ما بين الوايل وكل قال لك ولي نجي نحطوا اوبليغاتوارمون اش معناتها؟ يعني نجي نحط ايف ونحط ان اسباسمون باغ كونفونسيون نخدموا كاتر تابيلاسيون
باهي اش معناتها 4 اسباس فوالا كي نجي نجرب هوني برك باش نجي نحط هي نجي نحط 2 فاريابل باهي باش نجي لهنا نحي نعمل هكا ديجا وحده هو بون هنا انتربريتور يفيو يصلح لك لي زيرو دو سانتاكس كان جينا في كود عادي يعني في نكتب ونكزيكيوتي من غير ما نشوف صلاح الكود تيجي تقول لي indentation error does not match الاسباسمون اللي عامله راه ما عندوش حتى معنى دونك عندنا حلين سواء البرينت الاولانيه نوخرها كعبه سواء البرينت اللي بعد نحطها اسباس نزيدها اسباس باش يكون كل شيء منظم باش كي نقرا انا الكود نعرف اف دونك عندي اف هون فوالا دونك عندي كاع اف هكايا الفاز نتاعي بعد البوان بعد تجيني بلوك دو كود في ابل دي فونكسيون في تريتمون اللي تحب عليه الكل ومن بعد نرجع عندي ايلس ومن بعد نرجع الكود نتاعي دونك يعني ايلس دو بوان نكتب الكود نتاعي ومن بعد نرجع لهنا الكود اللي باش نكتبه في النيفو هذا باش يكون عنده نفس القيمه كيما الايف يعني في نفس النيفو هو الايف واضحه تابيلاسيون هذا بالرسمي ملوك تكتب في بايثون يتعبك التابيلاسيون كل شيء معلم Exactement. Surtout quand on des éditeurs de texte, ils méritent une tabulation espace. Par exemple, Sublime, généralement les éditeurs de texte qui t'amènent une tabulation, ils ont marqué 4 espaces. Donc, dès que tu as une tabulation, ou dès que tu as 4 espaces et une tabulation, déjà je crois que tu as un problème d'indentation. Voilà. Donc, tu as un code texte vif, normalement il y تراسيك برك مش من اول جديد. شكون نجم يفسر لي علاش ما فيش حتى شيء هنا؟ فترة قال بي قال زيرو. ماشي. حلوة جون فوالا. تو نكزيكوتيو لهنا باش نافيشيو بيان سور لهنا زاد ما فيش حتى شيء خاطر عطينا البيئة سوبيريور ا. اوكي؟ فوالا واضحة؟ تو نعملوا الاكس ديالنا. اس لازم تكون الفرق يكون مع الايد دو دونك فما ستايل ثاني كيف تشوفوا if a égale b print only one دونك لازمنا else if هذا else if في البايثون تكتب elif ما تكتبش else واحد فازة ولا ايه؟ واحد شكون ما فهمش السنتكس؟ خاص نحكموا بها باهي هذيك else في السي باش ندخلك دو زونتير تحب تافيشي لورد اللي تاع تافيشي كبير كيما هنا ومن بعد جديد واذا كان نفس العدد تصير هي مش تافيشيهم اثنين هكا ولا دونك شو باش تعمل؟ اف تحل بارونتيز ا سوبيريور ا بي تسكر بارونتيز تحل لاكولاد برينت بون افيشي ا برينت اف بعد برينت اف بي بعد else if a égale b plutôt égale b c'est تحل لاكولاد برينت a else في الكا دونك a strictement inférieur à b تافيشي b وبعد a هكا ولا b لهنا فما اسطوره زايدين علاش تكتب في else if ومن بعد else مره اخرى جي قال لك بور فير سامبل بيسكو ديما else if b ردوا ان سول موكلي شكون فهم الايف ساعه شكون فهم الايف نفس تحتيه للواي جوست ايف شكون لي واي كهو دونك لهناش عندنا باش نقرا اون شين دو كاركتير ومن بعد اذا كان الطول نتاعها سوبيريور ا 10 كاركتير نافيشي اون شين ومن بعد نعاود نقراها لان هذيك فونكسيون اي تشوف اللينث نتاع الحكايه اللي خليتها الجزء دونك سيتي فونكسيون ابستري كما قال اسماعيل هذيك علاش بيت الثاني باش تحط على ليست باش تحط على باش تيب فاريابل تو حطينا فلوس تسليم نشتغل دونك يعني اصغر من قال لي اصغر من 10 انا مش نجي نعطيها اكثر من 10 اوكي مش هترجع كتير
دونك قال لي اكثر من 10 عاد اعطيني واحده اخرى نص بيع. نقعد هكا نبيتوا هنا فهمني. دونك شنو الحل؟ قال لي كي نعطيه انا مره بركه سي بون. ديجا لهنا الشين الكاركتير بركه ولا بليزيور كاركتير عاملهم نفس الطريقه. اوكي واضحه اللول الواي ولا باش نكتبوا شوي في بعض تعدوا معاها سور. باهي نحب نعمل دو واي اللي ماهيش موجوده في بايثون. سمعتوها الفازه ولا ايه؟ نحب نعمل دو واي شنو باش نعمل؟ نعم هكا هاو يعني نعمل بارتي في وسط الواي نقعد نكتب في الكود نتاعي مارتين وانا نحط فيه فونكسيون عاد نبي ما غير كيما لهنا هذا تحكي عليه هكا ولا ريناها مره ومن بعد اكزيكوتينا هكا ولا فما حاجه ما نفهم واي نجي نحط واي ثرو ونجي نحط التريتمون وبعد الكونديسيون اللي كنت باش نحطها في السورتي حتى في الليل نجي نحط هنا ايف الكونديسيون سورتي. Mais un exemple, un exemple. Pour faire ça. Donc, y st voilà, égale avec هنا دونك باش نجي نتستي على اللونغور نتاعي هكا ولا دونك اف نوت كيما حكينا عليها قبيليك قال لكم علاج عندي نوت اند اور ولا هكا ولا دونك اف نوت لا supérieur à 10 تعرفوها بريك ولا donc je dis نعطي un seul caractère c'est bon هكا ولا واضحة الواي كي نعطيه اكثر من 10 كاركتير شي عاود يقول لي مرة أخرى خاطر نحن نحبوا نقعد بريك شتاع بريك شتاع شنو تخرج منين تخرج من اول جوجل تعرضها هكا ولا يعني عندي واي فلوس واي نحط بريك باش نخرج من الواي الثاني هكا ولا باهي دونك ليدي اني نجي نحط الكونديسيون اللي كنت كاتب باش تخليني نقرا نحط الانفيرس نتاعها ونقول له اخرج عليها هكاك عملت دو واي جوست ان بتي بوان باهي الفور لوبس وي ماهيش واضحه واضحه هكا هكا سافا نايس باهي باهي وقتاش تستعملوا واي وقتاش تستعملوا فوق فوالا نحب في شي حكايه ولا نحب نعمل انتريغمون بيان ديتيرميني برشا مرات كان ما نعرفش قداش اما نعرف الكونديسيون تاعي نعطيه نستعمل الواي ولا كيما وريتكم الواي اذا كان نعرف قداش من مره باش نستعمل فور لوبس هكا ولا باهي السي فور لوبس كيفاش تعطيه؟ تعطيه اللي يبدا وين يوصل والانكريمونتاسيون هكا ولا في بايثون هيك بايثون لازم تعطيه لي فالور الكل اللي باش نتعدى بهم واحد بالواحد يعني افهم هوني تجي اسمح لكم ما يتوهش انا تجي هكا نعمل ان تابلو 5 6 اوكي ما لازمش نجي نحطوا 1 2.2.6 ولا حاجه علاش خاطر بايثون قد ليه كيف ده عندي اكثر من 6 انا عندك الالف ابدا اكتب من هنا من 1 للصباح كيف تعطي ايش نعم
شنو الان؟ فوالا لهنا وين الانتيغي تاع فونكسيون رانج اللي كانت من الاول. علاش؟ فونكسيون رانج تعطيك ليست هذا. اكزاكتومون. ريت التابلو هذا تصنع. باهي. اما تلقى من الصفر تعطيها ولا لا؟ دونك راجع رانج 5. نجيو. ها 5 تاع 0 1 2 3 4 فما 5 اليمون هذاك علاش ما خدتش ل 5 سينو كي تحبوا تبداو من الفالور الاخرى نجموا تحطوا تبدا من 1 فيرغول 5 دونك باش تعمل 1 2 3 4 باش تقفل الكارت ديما اوفير الفالور الاخرين ما تخليهاش. باهي. توا مع بعضنا فما عندي اكزرسيس حابكم تحكيوا لي عليه كيفاش نعملوه. عندي لونسومبل نتاع الاعداد اللي يبداو من الواحد ويوفيو في العشرة فيرمي. نحب نافيشي كل ليكزرسيس اللي نخدموا به الناس الكل نحب نافيشي كل لي زونتيي بير. دونك شوف نعمل. لحظة برشا عباد يتكلم واحد يقول صحيح واحد يقول غلط. شكون؟ واحد يزيد. اوكي شنو شكون؟ ما غير ما تستعمل التليفون. ايه جوست يوصل في الاكران مريض. اوكي باهي. وري رانج من 1 ل 11. if i mod 2 égale 0 print i. Donc, نجي هنا if i moins 2 égale 0 print i. يعطينا الصحة وبدنا خدمة مزيانة تراو في الديس على جوست خاطر كبرنا. واضحة. جي بايش نخليك ماني مش نعطيك الليستة لازم تعطيني بالليستة ولا مش تعمل حاجة أخيرة. الرانج لهنا تاخذ دو بارامتر ولا نجم تزيد تعطيها 3 بارامتر. اش معناتها؟ في السي ولا في السي بلس ولا اللي هو في السي ولا في السي بلس بلس ولا في الجافا كي نحب نانكريمونتي بدو نعمل بلس بلس ايجال هذا ولا هذاك اسمه البا. وقت يبقينا في السي عند البي قلنا هذاك اسمه البا هكا ولا باهي. عندنا نفس الحكايه اللي هو توازيام بارامتر هون. اوكي واضحه ولا نقدموا بالزوم. باهي تيجي نحي الكونديسيون هذيا شنو هي في شيء باش يعطيني الكل. اوكي مي فما مشكل كي خليت الايف ما باش يعطيش حتى شيء.